كنتم إذا مع صدى الملاعب حلقة ضيف الأربعاء، ومعنا ضيفين عزيزين، النجم طبعا علاء زلزلي والفنان جو أشقر. هلأ في هدية لضيفنا جو أشقر مع الفنانة السعودية عهود العبد الله. دقله لحبيبي بيعمل حاله مشغول، حركاته شو غريبة مضيعني على طول. بدقله لحبيبي بيعمل حاله مشغول، حركاته شو غريبة مضيعني على طول. اشتقت له اشتقت له بقلة او ما بقلة، اشتقت له اشتقت له بقلة او ما بقلة، والله ما حنله عم يحرقني معقول. دقله لحبيبي بيعمل حاله مشغول، حركاته شو غريبة مضيعني على طول. كيفك انت والقهوة جو؟ أنا بحب القهوة كثير، بس من بعد ما صار عندي الضغط شوي يلعب قال لي الحكيم ممنوع القهوة. بالله؟ وقفنا القهوة. لا عندك بس بس حلاوتها حلاوتها للرسمة عن جد بتحطها بتشم ريحتها بعدين. مش معقول إبداع، يعني عم بتخيل أنا اللي عم بيصير إبداع، إبداع بحق الكلمة. طيب قبل بدي اقدم لها، اكيد بدي اقدم لها شكر كثير كبير، لانه هيدي لازم تكون ناخذ الحلقة مصوره ونحطها عنا بالارشيف. اكيد اكيد ببعث لك اياها فورا بعد الحلقة.